السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله متابعيني الكرام. قصة اليوم يا جماعة الخير مع راجل من أهل السودان، وتحية لإخواننا في السودان، وإن شاء الله ربي يحفظهم وينصرهم على من يعاديهم، وإن شاء الله ربي يحفظ كل الوطن العربي وينعم علينا بالأمن والأمان. قبل ما نبدأ في القصة لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، خلونا نوصل ل100 ألف مشترك بأسرع وقت. وبس بدون مقدمات أكثر، خفضوا الأضواء وحطوا السماعات وتعالوا نعيشوا مع أجواء قصة اليوم. حسن السوداني صاحب القصة يقول قبل 12 سنة تقريبا كنت نشتغل في أحد المدن الليبية كمزارع، ويقول كنت نقعد فيها كل يوم، والحاج مصطفى صاحب المزرعة هو اللي كان يجيب لي في خبزة ويجيب لي في حاجات تكفيني لمدة يومين أو ثلاثة. ويقول إن المزرعة كان فيها زي الاستراحة تتكون من 3 غرف ومطبخ وحمام، وكان قدامهم سور صغير، والغرف كلهم والمطبخ والحمام كانوا يفتحوا على جهة الباب الرئيسي للمزرعة. ويقول أنا في أيام الشتاء والبرد نقعد قدام هالغرف ونولع في نار، نقعد نسوي في غداي وعشاي، والحمد لله أموري كانت طيبة ومن أجمل ما يكون. وسبحان الله في يوم من الأيام يقول جاء عبد الله ابن الحاج مصطفى اللي كانت نشتغل عنده في المزرعة، جاني في المزرعة وخذا مني السيارة، والسيارة كانت قاعدة في المزرعة عشان نحط فيها البصل والطماطم والخضرة وبعدها يبيعهم في السوق. ويقول إن في بعض المحلات كانوا يشروا، يعني كان عبد الله هذا ياخذ في محاصيل المزرعة وينزل فيها في محلات الخضرة. يقول في هذاك اليوم بعد ما جاني عبد الله وقال لي نبي السيارة عشان عندي كم حاجة نبي ننقلها وكذا، طبعا قلت له تمام، بس أمتى تبي ترجعها مرة ثانية؟ قال لي لا إن شاء الله 3 أيام أو 4 أيام بالكثير والسيارة تكون عندك. ويقول أنا غير السيارة كانت موجودة عندي دراجة حطها في وحدة من الغرف، حطيتها احتياط، يعني قلت ممكن في يوم من الأيام نحتاجها. وطبعا الدراجة ما تغني عن السيارة، لأني إذا نويت نمشي لأقرب محطة أو أقرب محل مواد غذائية يبي لي أقل شيء 40 دقيقة، المسافة بيني وبين أقرب محل كانت تقريبا 7 كيلو. يقول في هذاك اليوم في الليل بعد ما جاء عبد الله وخذا السيارة، خشيت لغرفتي وسويت العشاء، وبعد ما حطيت الدجاج وكذا يقول دورت على الخبزة يمين ويسار واكتشفت إن ما عندي ولا كسرة. أنا هنا قلت يا حسن شنو يصير؟ قلت في بالي ناكل هالدجاجة وخلاص، ولكن صعب، يعني زي ما قلت لكم الدنيا شتاء والجو كان بارد جدا، وإذا تعشيت بدون خبزة حنقعد الليل كله جيعان. فقلت يلا رياضة، طلعت الدراجة من الغرفة وقررت اني نمشي لأقرب محل مواد غذائية. طلعت من المزرعة وسكرت الباب وبديت نمشي بالدراجة. ولما كنت نمشي يا جماعة الخير قعدت نتلفت على المزارع اللي على يميني ويساري، وكنت مرتعب جدا، كنت مرتعب وخايف يعني من ذيب ولا كلب عسكم الله يطلع ويفجعني فيها الليل. يقولوا أنا زدت السرعة ومشيت بالدراجة إلين ما طلعت على الطريق الرئيسي، وبعد ما قربت من المحل شعرت بالطمأنينة شوية. المهم يقولوا أخيرا خشيت للمحل وشريت خبزة، وبعد ما طلعت لقيت واحد كبير شوي في العمر وكان يسوق في سيارة تويوتا قديمة، يقول موديلها كان تقريبا في الثمانينات. أول ما شفته قاعد في السيارة السلام عليكم وعليكم السلام، قلت له يا حاج ممكن توصلني للمزرعة على طريقك؟ المزرعة قريبة مش بعيدة واجد وحنعطيك فلوس. قال لي كم تعطيني؟ قلت له نعطيك اللي كاتبه ربي إن شاء الله. وفعلا الشايب وافق على المبلغ، وبعدها ركبت الدراجة من الخلف، وبعد ما ركبت معاه في السيارة كنت فرحان، شريت الخبزة وبعض من الأشياء اللي كنت محتاجها. يقول الشايب وصلني لعند اللفة اللي فيها المزرعة وخش في الطريق الترابي هذا تقريبا مسافة 100 متر، وبعدها قال لي خلاص مش حنقدر نخش معاك لعند المزرعة. فقلت له على خير إن شاء الله. أعطيته الفلوس ونزلت من السيارة ونزلت دراجتي وبديت نمشي باتجاه المزرعة. يقول بعد ما وصلت استغربت يا جماعة الخير بأني لقيت باب المزرعة مفتوح، وأنا متأكد أني سكرته كويس بعد ما طلعت. أنا هنا بعد ما لقيته مفتوح على طول خشيت ومسكت المسحة، وكنت خايف أنه يكون في سراق ولا كلب خش للمزرعة. يقول بعد ما قربت من الغرفة لقيت عسكم الله كلب لونه أسود قاعد ياكل في عشاي، يا ولد المش عارف شنو، والكلب كان ياكل وحط عيونه علي ويطلع في الصوت هذاك اللي هو صوت التحذير. يقول أنا هنا طبعا رفعت المسحة وضربتها عليه، والمسحة طبت فوق على راسه، وهنا الكلب قاعد ينبح بصوت عالي جدا، ومن قوة الضربة قاعد يدور في الغرفة، يدور ويدور في الغرفة، يدور في الباب يبي يطلع منه. وأنا بعد ما شفته يتحرك بسرعة خفت إنه يهجم علي، فطلعت من الغرفة وسكرت عليه الباب. وبعد ما سكرت عليه الباب طبعا الغرفة كان فيها شباك على الجنب، وأنا كنت متأكد إني ضربت الكلب على راسه، فقعدت نشوف فيه من الشباك، والكلب كان قاعد يدور ويحفر تحت زي اللي بيطلع.
طبعا الدنيا ليل تقريبا على الساعة 11 وكنت قاعد على ضوء القمر، وكان في مولد عندي في المزرعة ولكن كان نبي نشغله لازم نخش للغرفة اللي فيها الكلب ونحط السلك عشان تولع الإضاءة. فيقول مشيت وولعت المولد وأنا كنت متأكد 100% أن باب الغرفة سكرته كويس والكلب قاعد فيها جوا. فيقول رجعت مرة ثانية وقعدت نطلع عليه من الشباك ولكن استغربت بأن الكلب ما كانش موجود. أنا هنا قلت ممكن إنه خش تحت السرير ولا شيء، فقعدت ناخذ في أحجار صغيرة من الأرض ونرمي فيها على السرير من تحت. قعدت نرمي عليه في الأحجار لأن السرير كانت زي اللي عليه بطانية من تحت ويقدر الكلب يخش من وراها بدون ما نشوفه. ورميت عليه مرة مرتين وثلاثة ولكن بدون فايدة. وبعدها مشيت وجبت عصات المكنسة وفتحت عليه الباب وخشيت للغرفة. أول ما خشيت رفعت البطانية بشويش وكنت مجهز روحي، يعني بحيث لو إنه هجم علي نضربه بعصات المكنسة. فرفعت البطانية من اليسار والكلب ما كانش موجود، وبعدها جيت على اليمين في زاوية السرير ورفعت البطانية وبرضه ما كانش موجود. أنا هنا حسيت بالخوف يا جماعة الخير، قلت إن الكلب كيف طلع من الغرفة والباب مسكر. أنا متأكد إني سكرت عليه الباب، وحتى الشباك صح إن الشباك مفتوح لكن عليه حماية حديد، يعني الكلب مستحيل يطلع منه. فقعدت نتلفت في الغرفة وقلت معقولة يعني هالكلب وين اختفى؟ هل أنا واهم ولا نتخيل ولا من الجوع؟ قلت لا مستحيل، يعني أنا متأكد إني ضربت الكلب وسكرت عليه الباب. يقولوا بعدها قررت إني ناخذ الصحن والصفرة اللي كنت حاط فيها الدجاج ومشيت لتانك المية كنا حاطينه تحت على الأرض، وبرضه جبت صابون وكذا وفتحت المية وبديت نغسل في الصفرة. غسلت الصفرة اللي كان ياكل فيها الكلب، وبعد ما غسلت الصفرة رجعت لغرفتي وقررت إني نسوي عشاي مرة ثانية. وطبعا العشاء شنو بيكلفني؟ لازم نمشي لبراكة الدجاج ونجيب دجاجة ثانية والطماطم والبصل والزيت، كل حاجة موجودة في المزرعة. يقول فسويت عشاي، والوجبة اللي سويتها كانت الملاح. الملاح أكلة سودانية فيها بصل وطماطم وثوم ومن هالكلام. المهم يقول وانا قاعد نسوي في عشاي في هذيك الغرفة قعدت نسمع في صوت نباح عالي جدا. الكلب كان ينبح شوي وبعدها يقعد يعوي. انا طبعا يقول كان عندي سلاح حاطينه عندي في المزرعة، والحاج مصطفى قال لي اذا حسيت ان في حد جاك ولا شيء اطلق في الهواء وخوفهم عشان يعرفوا ان عندك سلاح. وما كانش عندي هالمبالغ الكبيرة في المزرعة، يقول كان ياخذوا فيها اول باول. المهم بعد ما تعشيت وغسلت يدي يقول خشيت لفراشي ورقدت تقريبا لمدة نص ساعة. بعدها قعدت نسمع في صوت نباح عالي جدا حوالين الغرفة. أنا هنا بعد ما سمعت الصوت طبعا باب الغرفة كان مقفول، وقفت وطليت من عند الشباك. ويقول والله العظيم يقول لقيت مجموعة كبيرة جدا من الكلاب، وأنا بصراحة خفت منهم. كانوا مجموعة كبيرة وينبحوا بصوت عالي، والوقت كان متأخر يا جماعة الخير، يعني الساعة تقريبا على حدود 1:01. أنا هنا بعد ما شفت الكلاب متجمعين قلت ما عندي لهم إلا السلاح. مشيت وجبت السلاح وحاولت نسحبه مرة ومرتين وثلاثة ولكن بدون فايدة. السلاح كانت سحبته ثقيلة جدا وانا كنت متوتر وخايف. وبعدها رفعته وحطيته اوتوماتيك على اساس اني نرمي على الكلاب ونخوفهم، وكانت يعني عندي ذخيرة وكل حاجة. يقول في هذيك الليلة حسيت كأني قاعد في حرب. اول مخزن طلعت يدي من الشباك وضربته كله فوق في السماء الين ما كملت الذخيرة. والغريب ان كل ما نرمي بالسلاح صوت الكلاب يزيد اكثر واكثر. يقول انا هنا بديت نخاف، قلت شنو هالمصيبة هذه اللي أنا طحت فيها. وبعد ما حطيت المخزن الثاني قلت خلاص ما عندي حل إلا نرمي عليهم. وفعلا صوبت على الأول، وبعد ما جيت نبي نرمي عليه يقول والله العظيم قاعد ينقز قدامي. ورميت على الثاني وبرضه ينط، وكانت نقزتهم عالية جدا فوق. فقلت ما عندي لهم حل إلا الأوتوماتيك، هنا نوريهم. فيقول قعدت نرمي عليهم أوتوماتيك، ولما بديت نرمي وخلاص يعني قريب يكمل المخزن يقول بعدها جتني ضربة قوية جدا على وجهي. الضربة كانت قوية لدرجة ان حتى الشوف ما كنتش قادر نشوفه كويس. فقعدت نعيط بصوت عالي يا امي يا امي. يقول انا كنت خايف على روحي نحساب ان جتني طلقة في وجهي ولا شيء. قعدت نعيط يا امي يا امي، ويقول ما كنت نشوف في اي حاجة قدامي. وبعدها قعدت نحط في يدي على وجهي ونتفقد يعني هل هي ضربة ولا طلقة. قعدت نتلمس في وجهي الين ما نظري قاعد يرجع شوية شوية. وطبعا يقول اللمبات اللي في الغرفة انا كنت مطفيها، والمولد بعد ما شغلته خليته والع
وقلت بعد ما تكمل البنزينة يطفى بروحها. فولعت اللمبة اللي في الغرفة، وبعد ما شفت شكلي على المراية يقول كان في زي النفخ على جبهتي. أنا هنا بعد ما شفتها قلت الحمد لله، الحمد لله، يعني إنها مش طلقة. لو إنها طلقة أكيد يعني خلاص حتكون نهايتي وحينزل دم واجد. وبعد ما ولعت اللمبات وشفت شكلي على المراية يقول لقيت الكلب رافع رجليه فوق على الشباك وكان يعض في الحديدة وينبح بصوت عالي جدا. الكلب كان لونه أسود وضخم ومنظره مرعب جدا. أنا بعد ما شفته اتصلت على الحاج مصطفى صاحب المزرعة، قلت له يا حاج مصطفى خلي واحد منكم يجيني بسرعة. قال لي خير شنو فيك؟ قلت لهم لازم تجوني بسرعة. قال لي خلاص حنكلم ولدي عبد الله ويجيك في المزرعة إن شاء الله. يقولوا بعد ساعة ونص تقريبا سمعت صوت السيارة جاية للمزرعة، وأنا هنا يا جماعة الخير حسيت بالطمأنينة. بعد ما قربت السيارة صوت النباح خف شوي، والكلب اللي كان واقف على شباك الغرفة ابتعد من الشباك وشكله طلع من المزرعة. وبعدها جاء عبد الله ابن الحاج مصطفى وقعد يدق علي في الباب، يا حسن يا حسن. قلت له ايوه. ويقول فتحت الباب وعبد الله قال لي خير ان شاء الله شنو فيك؟ قلت له يا عبد الله صار معي كذا وكذا، وحكيت له القصه كلها، وقلت له انا مش حنقعد في هالمزرعه. قال لي تعوذ من الشيطان، ليش ما رميتهم بالسلاح اللي عندك؟ قلت له انا كنت نرمي عليهم وهم كانوا مجموعه كبيره وينقزوا قدامي من هنا ومن هنا. قال لي يا راجل شنو اللي ترمي على كلب ويقعد ينقز؟ ما فيش كلب ينقز بهالشكل. قال لي ان هذا جن. قلت له استهدي بالله يا زول ما تخوفنيش. قال لي والله العظيم إن كانهم ينقزوا وانت ترمي عليهم معناها انهم جن وشياطين، بسم الله الرحمن الرحيم. قال لي يا حسن انت شنو درت بالضبط؟ احكي لي القصة من البداية. قلت له انا مشيت وكذا وشرحت له الوضع اني مشيت للمحل، وقلت له بعد ما جيت لقيت كلب. قال لي ايوه وبعدين؟ قلت له وبعد ما شفت الكلب رميته. قال لي بشنو رميته يا حسن؟ قلت له رميته بالمسحة لقيتها عند باب المزرعة. قال لي وبعد ما رميته شنو صار احكي لي؟ قلت له بعد ما رميته بالمسحة على راسه طلعت وسكرت عليه باب الغرفة، وبعد ما رجعت مرة ثانية ودورته ما كانش موجود. فقلت ممكن انه خش تحت السرير، وبرضه دورت تحت السرير والكلب ما كانش موجود. هنا عبد الله قال لي ايوه بارك الله فيك. قال لي هذوم شياطين يا حسن. قلت له شياطين شنو يا زول؟ قال يعني جن. قلت له بسم الله الرحمن الرحيم استهدي بالله يا زول. قلت له انا نصلي في كل صلاة في وقتها ومحافظ على صلاتي. قال لي انا عارف انك تصلي وتصيم وفيك الخير، بس المفروض بعد ما شفت الكلب ياكل من عشاك وانت تقول كنت مسكر الباب وبعد ما جيت لقيته مفتوح، المفروض بعد ما شفته تعوذت بالله منه، قل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قلت له شنو الكلام الغريب ده؟ قال لي نعم تحرج عليه وتنبهه وتقول له اعوذ بالله منك. وقال لي انت ثاني شيء قاعد في مزرعة بروحك والدنيا ليل وقاعد في مكان مقطوع. فقلت له لا وكيف الجن بيفتح الباب؟ قال لي الجن يفتح الباب. وبعدها قال لي خلاص المهم حاليا سمي بسم الله واركب معي في السيارة وخليها المزرعة اليوم وانا بكرة نجيها وان شاء الله يصير خير. يقولوا فعلا ركبت معاه في السيارة واخذ مني السلاح ومشيت معاهم للبيت. وبيتهم يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الله كان بيتهم كبير وعندهم سور واسع، وكان السور فيه زي الجناح صغير او ملحق. وعبد الله قال لي خلاص الليلة انت ارقد في هالمكان. قالوا لي ارقد هنا اليوم وبكرة ان شاء الله نشيلوك للمزرعة. أنا هنا الحمد لله اطمأنيت وافتكيت من المزرعة، وبعد ما قعدت بروحي في هذيك الغرفة قعدت نفكر في الجن، وبعدها وقفت على حيلي وصليت ركعتين وتعوذت من الشيطان الرجيم. ويقول بعد ما صليت فتحت القرآن وبديت نقرأ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ويقولوا كل ما نقدم في السورة ونقرأ منها أكثر نحس بألم في راسي. لما كنت نقرأ في القرآن جاني إحساس غريب جدا، كل ما جيت نبي نقرأ نحس أن نفسي ينكتم وصدري قاعد ضيق، لا حول ولا قوة إلا بالله. كل ما ينكتم انفسي كنت نتعوذ من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكنت نقول شنو الشيء هذا اللي كل ما قريت قرآن نقعد نحس بضيقة في صدري. أنا هنا شعرت بالخوف وقعدت نصلي وقلت يا رب يا رب انك تكفيني شرهم، وقعدت ندعي لله عز وجل. وطبعا بعدها اذن الفجر طلعت مشيت للمسجد، المسجد كان قريب من البيت. يقول مشيت صليت في المسجد وبعدها رجعت للبيت وحطيت راسي على المخدة ورقدت. وبعد ما رقدت يقول والله العظيم حسيت بصداع فظيع جدا، كان الصداع قوي لدرجة انه وعاني من النوم. فطلعت بسرعة من الغرفة ورنيت الجرس على الحاج مصطفى، وبعد ما طلع لي الشايب قال لي شنو فيك ان شاء الله خير؟ قلت له يا حاج الله يرحم والديك
شيلني للمستشفى. قال لي ليش نشيلك للمستشفى؟ قلت له يا حاج راسي من الصداع نحس انه بينفجر. قال لي تمام حنكلم عبد الله يوصلك ان شاء الله. يقولوا فعلا كلم ولده عبد الله وقال له وصل حسن للمستشفى، وبعد ما مشيت وبعد الفحوصات وكذا قالوا خذ بنادول وان شاء الله ما فيك الا كل خير. قلت لهم كيف انا راسي نحس فيه انه بينفجر؟ قالوا خذ بنادول وان شاء الله تقعد كويس. الدكتور قال لي عندك 8 حبات فقط في اليوم، لما تحس ان عندك صداع خذ 2، وبعد 6 ساعات اذا عندك نفس الشيء زيد حبتين. يقول فخذيت 2 وحسيت ان الصداع خف شوية. الصداع خف شوية تقريبا للربع، ولكن برضو ما كنتش قادر نركض. وبعد 6 ساعات زدت 2 زي ما قال لي الدكتور، ولكن بدون فايدة. الصداع يا جماعة الخير كان قوي جدا. وبعدها نتذكر خش علي الحاج مصطفى في الغرفة وقال لي ها يا حسن شنو حالك اليوم؟ قلت له والله يا حاج العلاج هذا ما فادني ابدا. قال لي لا حول ولا قوة الا بالله. ويقولوا بعدها شالوني للمستشفى مرة ثانية، ويقول بعدها اعطوني شيء اقوى، ولكن الدكتور قال لي انتبه. قال لي انت امتى اخر مرة خذيت البنادول؟ قلت له من 2 ساعتين تقريبا. قال لي خلاص اصبر 4 ساعات وخذ من العلاج الجديد. ويقول ان العلاج الجديد هذا شكله نوع من انواع البروفين. المهم وبعد 4 ساعات خذيت منه وكأنه خفف علي شوي، يعني الصداع زي اللي خف بنسبة 50%. والحمد لله يعني قدرت نرقد في هذيك الليلة، ورقدت تقريبا على حدود الساعة 7 بعد صلاة المغرب. وطبعا الحاج مصطفى قال لي ما دام انك تعبان خليك قاعد في البيت وانا وعبد الله نمشوا للمزرعة. فقلت له بارك الله فيك يا حاج، وبعدها خشيت للغرفة ورقدت على فراشي. وبعد ما رقدت بربع ساعة تقريبا يقول والله العظيم طلع مخلوق قدامي شكله أشبه ما يكون الإنسان ولكن على هيئة كلب. وأول ما شفته يا جماعة الخير قاعد ينبح علي بصوت عالي جدا، وأنا هنا تجمدت في مكاني وجتني قشعريرة من الخوف. وكان الشيء هذا شكله بشع وينبح بصوت عالي جدا، ولما ركزت عليه كان في شيء يصب من راسه، شيء غريب وكأنه دم. وأنا كنت نبي نتكلم ونتحرك ولكن ما كنتش قادر. وبعد ما حطيت عيوني عليه لمدة دقيقة تقريبا قلت بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الغرفة اللي أنا قاعد فيها كان فيها حمام على اليسار، وبعدها على يمين الحمام في باب صغير زي اللي مخلينه مختصر. فبعد ما قلت بسم الله الشيء الغريب هذا مر من قدامي واتجه للحمام، وبعدها طلع من الباب الصغير اللي قلت لكم عليه الباب المختصر. ويقولوا بعدها أنا طلعت بسرعة وفتحت باب الشارع وقعدت نجري بأقصى سرعة، قعدت نجري بقوى ما عندي إلي ما وصلت للمسجد. طبعا الكلام هذا كله بعد صلاة المغرب زي ما قلت لكم. طبعا يقول القرية اللي هم كانوا ساكنين فيها المساجد عندهم ما تسكر إلا بعد ما يصلوا صلاة العشاء، يعني المسجد مفتوح لين بعد صلاة العشاء، والحمامات مفتوحة 24 ساعة. المهم أول ما وصلت توضيت وبعدها خشيت للجامع، وبعد ما خشيت لقيت مجموعة من 6 أشخاص تقريبا كانوا قاعدين يقروا في قرآن. صليت صلاة المغرب، وبعد ما كملت صلاتي وسلمت قعدت نبكي وندعي لله عز وجل يا رب ارحمني ويا رب احفظني، يا ربي أنا عندي أمي تعبانة وأنت تعرف يا عالم بكل شيء، وقلت يا رب أنا ما تغربت إلا عشان عيلتي، يا رب ارحمني واكفيني شرهم. وبعدها سمعني واحد من ال6 أشخاص اللي كانوا قاعدين في الجامع قرب مني وقال السلام عليكم. يقول أنا هنا خفت والتفت عليه بسرعة، قلت له وعليكم السلام معلش إني رفعت صوتي في الجامع. قال لي لا بس احكي لي يا أخوي خير إن شاء الله شنو صاير معاك؟ قلت له والله العظيم يا فلان أنا صار معي كذا وكذا، وحكيت له قصة المزرعة كلها. وأنا وقتها لما كنت نحكي له في القصة كنت نحس بصداع شديد جدا. وبعد ما حكيت له قال لي لا إن شاء الله ما فيك إلا كل خير ويمكن إنه مس. قلت له مس شنو؟ قال لي يعني مس من الجن، أنت قلت لي إنك ضربت الكلب. وقال لي هل أنت قبل ما تضربه سميت بالله وتعوذت من الشيطان؟ قلت له لا والله شفته قاعد ياكل من عشاي ضربته على طول. قلت له هل لازم نسمي يعني؟ قال لي نعم لازم تسمي، هذه في السنة مذكورة، لازم تسمي بالله والتعوذ من الشيطان لأنه ممكن بعد ما تأذيه يرد الأذى بالأذى. فقلت له أنا شفته قاعد ياكل في عشاي يعني. قال لي تمام هو اعتدى عليك، بس مش معناها إذا اعتدى عليك أنت تعتدي عليه على طول، لا المفروض قبلها سميت بالله وتعوذت من الشيطان. المهم يقول الراجل هذا قاعد جنبي في المسجد، وبعدها نادى واحد من الجماعة اللي كان معاهم وقال له تعال يا فلان. فاستغربت أنا قلت ليش ناديته يعني؟ قال لي لا تعرف الرقية وكذا ممكن إنك تنصرع أو يحضر الجن. قلت له شنو؟
من اللي يحضر؟ قال لي اللي يضرك المس. قلت له حيجينا هنا في الجامع؟ قلت له أنا شفت واحد في الغرفة وكان شكله بشع جدا. قال لي لا إن شاء الله خير، وبعد ما نرقيك إذا شفته ولا شيء حاول إنك تغمض عيونك، لأن في بعض المرات يا جماعة الخير الشخص الممسوس لما يقرأ عليه قرآن يقعد ينزل في راسه ويعيط لأنه يشوف في الجن قدامه. وطبعا في البعض منهم يقعدوا رافعين راسهم فوق، ولما يشوفوا الجن يقولوا جاء جاء جاء، ويقعدوا يعيطوا بصوت عالي أثناء الرقية. المهم يقول بعد ما الراجل هذا بدأ يقرأ علي كنت حاسب زي الظن في أذاني والصوت كان جدا مزعج. وبعدها الراجل حط عيونه علي وقال حسبي الله ونعم الوكيل أطلع. ويقولوا بعد شوي بديت نسحب في نفسي بصعوبة وكنت حاسه كأنها تجيني زي الشركة. يقولوا بعد شوي انصرعت جنبهم في المسجد ورجلي ويدي قعدوا يتنافضوا، والجماعة كانوا مسكيني والشخص هذا كان ماسك رجلي وكان يقول له أطلع من رجله ولا تطلع من راسه، أطلع من رجله ولا تطلع من راسه، لأن يا جماعة الخير لو طلع من أذانه أو فمه أو خشمه هذه بحد ذاتها مشكلة كبيرة. فقعد يقرأ علي ويقول أنا مش عارف يعني. كنت حاسه كأني واعي وراقد في نفس الوقت زي اللي نازل عليه الجاثوم بالضبط. يقول كنت قادر نشوف الجماعة اللي حواليا ونشوف في المسجد وحتى أني نسمع في صوتهم يتكلموا، بس ما كنتش نقدر نتحرك أبدا. يقول سبحان الله الجماعة اللي ماسكيني كانوا 4 أشخاص وهم ماسكيني، رفعت جسمي بقوة وبعدتهم مني وقعدت نجري باتجاه الجدار وضربت راسي بقوة وطحت على الأرض. يقولوا بعد ما ضربت نفسي في الجدار خذوني ووصلوني للمستشفى وحطوا في راسي 3 غرز من عند الجبهة. والحاج مصطفى جاني قال شنو في إن شاء الله خير؟ الجماعة قالوا له إن الراجل هذا في مس. قال والله إني عارف إنه في مس بعد هالكلام اللي قال لي. قال لي الله يكون في عونك يا حسن. أنا قلت له كيف الله يكون في عونك يا حسن؟ أنت تبي تخوفني مرة ثانية ولا شنو؟ خلاص. قلت له أنا نبي نرجع للسودان. أنا الحاج مصطفى قال لي والله تبي ترجع للسودان براحتك، تبي ترجع ارجع. المهم وبعدها قال لي خليك عندنا في البيت ارتاح وكذا. وبعدها قلت له لا يا حاج هو جاني في بيتكم. قال لي يا حسن اذكر الله وتعوذ من الشيطان. قال لي ولا يهمك ان شاء الله نحط لك تلفزيون او راديو في الجناح هذا او الملحق وانت خليه والع على القرآن 24 ساعة. ويقول فعلا جابوا لي تلفزيون وحطوه في الغرفة. يقول المهم رجعت للبيت على حدود الساعة 11 بالليل وبعدها جابوا لي عشاء في الغرفة وتعشيت. ويقولوا بعد ما تعشيت طلعت برا من الغرفة وقعدت ارن عليهم في الجرس يا حاج مصطفى يا حاج مصطفى. اول ما فتح لي الباب قلت له ارجوك يا حاج مصطفى. قال لي نعم خير تفضل. قلت له الله يرحم والديك يا حاج انا مش عارف كيف نرقد بروحي. انا الحاج قال لي لا حول ولا قوة الا بالله. قال لي خلاص امشي انت للغرفة وانا حنجي نرقد معاك وشغل القرآن وان شاء الله امورك طيبة. فقلت له عادي انا نشغل القرآن بس ما تطفوهش خلوه والع. وبعدها قال لي تمام وشنو راسك حاليا كويس يا حسن؟ قلت له تبي الصراحة يا حاج والله العظيم أول ما وعيت في المستشفى وحطوا لي الغرز اختفى الألم. طبعا ليش اختفى الألم؟ لأن الجن يا جماعة الخير بعد ما حسن انصرح في المسجد خلاه يضرب راسه في الجدار وخذا حقه. وبعدها يقول الحمد لله وعيت على صلاة الفجر ومشينا للجامع. والحاج مصطفى قال لي ها شنو حالك اليوم يا حسن؟ قلت له والله تمام يعني أحسن من أمس بواجد. قال لي ها تبي السودان ولا المزرعة؟ قلت له لا نبي نمشي للسودان ونبي نمشي لأمي وكذا. وقلت حسبي الله ونعم الوكيل على اللي كان السبب. وبعدها قال لي تمام انت اقعد في الغرفة وانا ماشي للمزرعة ويصير خير ان شاء الله. يقول المهم الحاج مصطفى اتجه للمزرعة وقعد يشتغل وكذا وبارك الله فيه يعني ما قصر معي ابدا. يقولوا بعد ما كمل شغله في المزرعة على حدود الساعة 10 بالليل جاء للبيت وخش علي في الغرفة عشان يطمن علي. وأنا هنا قلت له سامحني يا حاج أنا المفروض اللي نمشي نشتغل وهذا واجبي أصلا. قال لي لا يا راجل بالعكس أنت ارتاح 4 ولا 5 أيام وراجع نفسك قبل ما تقرر ترجع للسودان. قال لي راجع نفسك يعني يمكن المس اللي فيك اختفى. وبعدها الحاج مصطفى قال لا حول ولا قوة إلا بالله. قلت له خير إن شاء الله شنو فيك؟ قال لي المولد نسيت المولد والع في المزرعة. شوي قلت له يا حاج والله ما تمشي انت خليك وانا اللي نمشي نطفيه. قال لي لا ومش عارف شنو. قلت له انت امشي يا حاج هو كان عنده سيارة ثانية. قلت له امشي للسوق شوف الخضرة وكذا وانا حنمشي للمزرعة ونطفي المولد. قال لي متأكد انك تبي تمشي؟ قلت له اي نعم متأكد اكيد مش حيطلع لي جن في النهار يعني. يقول فاستجمعت قواي ومشيت للمزرعة مع ولده عبد الله والقرآن خليته والع في الغرفة وقلت ان كلام الله عز وجل اقوى منه. وصلنا
وصلنا للمزرعة وطفينا المولد، وبعدها طلعنا ومشينا للحاج مصطفى في السوق. قال لي ها يا حسن كيف حالك؟ قلت له الحمد لله، الألم والصداع اللي في راسي كله اختفى. يقول وقعدت 4 أيام وانا نمشي للراقي وهو يقرأ علي في قرآن، وفي اليوم الخامس الحاج قال لي ها تبي ترجع للمزرعة ولا كيف؟ قلت له والله ما فيش مشكلة يا حاج، بس أنا خايف نقعد بروحي. قلت له يعني مش حنقدر نشتغل فيها زي قبل. وهنا الحاج مصطفى ما عرف شنو الحل يعني مع حسن السوداني. قال إذا كان ما يبي يشتغل معي في المزرعة يعني وين يبي يقعد؟ قال لي المهم خش لغرفتك وارتاح وبكرة إن شاء الله يصير خير. وطبعا يا جماعة الخير السوداني هذا كان ذكي. يقول في اليوم الثاني بعد صلاة الفجر كلمته قلت له يا حاج مصطفى. قال لي نعم. طبعا السوداني كان يمشي للسوق ويخالط في الناس ويمشي ويجي ويعرف الأسعار وكذا. قال له يا حاج ليش ما نديروا يعني محل خاص فينا، لأن سوق الخضرة اللي هم كانوا يبيعوا فيه كان عبارة عن قطعة أرض كبيرة مستأجرينها من واحد وحاطين زي الحاجب الكبير عن الشمس، وكل واحد ماخذ له مكان معين ويبيع فيه خضرته. فقلت له يا حاج مصطفى ليش ما نفتحوا محل؟ قلت له أنا نجيب الخضرة من المزرعة وأنا اللي نبيعها في السوق. قال لي والله يا حسن أن فكرتك كويسة، بس هل تعتقد يعني أنها حتنجح فكرتك لأنك أنت عارف السوق وكذا؟ قلت له يا حاج رزقنا على ربنا سبحانه وتعالى. ويقول سبحان الله ربي سبحانه وتعالى كتب له وقعد العامل هذا هو اللي يجيب في الخضرة من المزرعة ويبيع فيها في السوق. وسبحان الله حتى راتبه قال له يا حاج أنا ما نبيك تعطيني راتب. وقعدها السوداني ما شاء الله يجيب الخضرة مثلا ب1000 ويبيعها ب2000، لا وحتى راتبه هو اللي كان يطلعه. وسبحان الله يقول قعدت في هالعمل تقريبا لمدة 8 سنوات، وطبعا الجن من بعد الرقية لا عاد جاني ولا عاد شفتها مرة ثانية، وبالعكس ربي رزقهم وفتحوا محلات خضرة، والسبب كله من فكرة هالسوداني. وفي يوم من الأيام الحاج مصطفى قال له يا حسن والله إن الجن اللي جاك هذا دار فينا خير، قال له نبي نجيب لك جن ثاني عشان يقعد معاك. أنا قلت له لا ما نبي لا جن ولا عفاريت، بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله منهم. قلت له أنا حاليا محصن في نفسي ومحافظ على صلاتي، وإذا شفت قدامي أي كلب أعزكم الله أو أي حيوان في الطريق نغير طريقي ونمشي من الجهة الثانية. وبعدها 8 سنوات قال له يا حاج مصطفى خلاص أنا من زمان قاعد معاكم. قال له خلاص يا حاج انت حاليا فاهم في الشغل، وولدك عبد الله ما شاء الله يعني يعرف يتعامل مع الناس. قال له نبي نمشي للسودان ونقعد مع اقاربي وعيلتي، وبعد كم سنة اذا قررت نرجع ليبيا مرة ثانية بعدها ان شاء الله يصير خير. ولعند هنا وصلنا لنهاية قصة اليوم. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ولو عندك أي قصة وحابين نحكيها بقناتي تواصل معي على الروابط الموجودة بالوصف. اكتبوا لي رأيكم في القصة بخانة التعليقات، ونتلاقوا إن شاء الله في القصة الجاية. تصبحوا على ألف خير. في أمان الله.